السلام عليكم. دونك ان شاء الله غادي نبداو الحصه ديالنا اليوم. غادي نطرقوا الحصه ديال الرياضيات اولى اعدادي، الدرس الاول شابيتر 1. دونك اول حاجه خصنا نتعرفوا على لي زوبيراسيون وكيفاش نتعرفوا عليهم بالفرنسيه، وكل حاجه شنو المسمى ديالها. دونك حنا ديجا كنعرفوا عندنا 4 العمليات. الجمع، عندنا الجمع، الطرح والضرب والقسمة. دونك الجمع en français on l'appelle la somme. جمع عددين، دونك هنايا مابقيناش كنقولوا عددين، جمع عددين، مي كنقولوا la somme des termes. دونك هنا on a combien de termes؟ on a 2 termes. عندنا le premier terme، le deuxième terme، وهذا المجموع يسمى la somme. Donc اش كنقولوا la somme de 1,2 et 2,3 c'est 3,5. donc je répète، في الجمع كنهضروا على الاعداد كنقولوا لهم les termes، le premier terme، deuxième terme، troisième terme etc. ça dépend شحال عندنا من terme. ندوزو ثانيا على soustraction، حتى هما دوك الاعداد كنسميوهم les termes. شنو الطرح اللي كنسميو la différence. دونك طرح عددين هو la différence. donc ici la différence de 9,1 et 3,5 c'est 5,6. donc 9,1 c'est le premier terme, 3,5 c'est le deuxième terme, و 5,6 on l'appelle la différence. وعملية الطرح تسمى la soustraction. من بعد كندوزو لثالث عملية سي la multiplication، هو عملية الضرب. دونك هنايا ثاني عندنا عددين، ومبقيناش كنقولوا عددين، مي كنقولوا بالعربيه العامل، عوامل، عده عوامل. هنا عندنا عاملان. دونك العوامل بالفرنسيه كنسميهم لو فاكتور. دونك ici on a combien de facteurs؟ on a 2 facteurs. le premier facteur c'est 2، le deuxième facteur c'est 3,1 et le produit الجداء ديال هاد العددين كنسميوه لو برودوي. دونك جداء عددين 2 et 3,1 c'est 6,2. en français le produit de 2 et 3,1 c'est 6,2. ou bien on dit 2 fois 3,1 égale 6,2. دونك نعقل على مزيان على لي تيرم. دونك فاش نسالي كترجع لي فيديو ديال هذا وكتخدم شويه عليك، وكل تيرم تكتبوه مزيان وتحفظوا كتابه صحيحه. رابع عمليه هي لا ديفيزيون. دونك هنا لا ديفيزيون هي قسمه. دونك القسمه كنعرفوا ان المقسوم اون لابيل لو ديفيدوند كيساوي ليا بين قوسين entre parenthèses le diviseur fois le quotient plus le reste c'est-à-dire الباقي. يعني المقسوم كيساوي المقسوم عليه في الخارج زائد الباقي. هنا المقسوم هو لو ديفيدوند، المقسوم عليه هو لو ديفيزور، الخارج هو لو كوسيون، واللي كيبقى لينا هنا كنسميه الباقي اللي كنسميه لو ريست. من بعد فاش تعرفنا على العمليات الاربع اللي هي لا سوم، لا سوستراكسيون، لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون، دابا عندنا كيعطيونا واحد السيري ديال الشان ديال العمليات خاصنا نعرف كيفاش نحسبهم. باش نعرفوا كيفاش نحسبهم قسمنا هاد البارتي هادي لجوج. دونك كالكول افيك 100 افيك اي 100 بارونتيز. دونك كالكول افيك بارونتيز الى عطاونا بالاقواس، يعني عطاونا مجموعه من العمليات بالاقواس، او 100 بارونتيز يعني مجموعه من العمليات بدون اقواس. شنو خاصني ندير؟ دونك هنا اول حاجه غادي نشوف هذاك كالكول 100 بارونتيز، يعني العمليات اللي كيكون فيها بدون اقواس. اول حاجه هنا كاتبه لكم في الجنب دو غوش ا دروات، يعني كنجز العمليه من اليسار الى اليمين بجوج كنسالي. كيف ذلك؟ نعطيك هذا المثال هذا شنو عندنا فيه. دونك هنايا بهاد كالكول 100 بارونتيز عندنا فيه بعدا 3 الحالات. الحاله الاولى كيعطيك فيها غير الجمع والطرح، الحاله الثانيه كيعطيك اما الضرب والقسمه، الحاله الاخيره كيجمع لك هاد الربعه كاملين في سطر واحد. يعني غنبداو بالحاله الاولى اللي فيها غير الجمع والطرح، ما كاين حتى شي مشكل، من اليسار الى اليمين جوج بجوج. ما معنى جوج بجوج كما شرحنا في هذا؟ دونك هنا عندك 3 لي تيرم 3 تيرم
غنخدم بجوج بجوج، غنخدم هاد لي دو تيرم عطاتنا 10 وغنزيد عليها نقص منها داكشي اللي بقى ليا، سا ديبون شحال بقى لي. دونك انا بقى لي واحد وهكذا، كون بقات شي حاجه عندي هنايا غنبقى ثاني خدامه جوج بجوج حتى كنسالي، وهداك الشيء اللي كيبقى لك هنايا كتزيد تحطه في السطر الثاني، وداك الشيء اللي بقى كتحط وهكذا حتى كتسالي. دونك عندنا الحاله الثانيه ديال بي اللي قلنا فيها الضرب والقسمه، حتى هي لا ميم شوز بحال الجمع والطرح، من اليسار الى اليمين جوج بجوج حتى كنسالي. هذا في هذا عطاتنا 12.95 قسمه هذا الشيء اللي بقى لي 10، دونك 1.95 في الاخر. اونفان الحاله الثالثه اللي هنا اشنو كاتبه لك فاش كيعطوك المجموعه من العمليات، يعني العمليات بالاربع كاينين هنا في السطر الاول، عندك الضرب عندك الطرح عندك القسمه وعندك الجمع. اش غادي دير في هذه الحاله هذه؟ بيان سور غنطبق القاعده من اليسار الى اليمين، ولكن كنعطي الاسبقيه للضرب والقسمه، كنعطي الاسبقيه للضرب والقسمه. يعني هنايا غنخدم ثاني جوج بجوج، ولكن كنعطي الاسبقيه للضرب والقسمه. غنشوف هنا غنطلق عيني مزيان وفوالا شنو عندي الضرب عندي القسمه، هما اللي غادي عندي الضرب كنشوف فين هما الجوج ديالهم، عندي القسمه كنشوف فين هما الجوج ديالهم. دونك هذه غادي نخدم عطاتني 35، هذه غادي نخدم قسمه عطاتني 6.3، اش بقى لي هذا العدد هذا زائد 0.7. عاوتاني هنا كنشوف السطر الثاني شنو فيه غير الجمع والطرح، دونك غنخدم من اليسار الى اليمين، ما عندي لا اسبقيه لهذا لا والو، كنخدم من اليسار الى اليمين جوج بجوج. دونك هاد الجوج عطاتنا 28.7، بقى لي هاد زائد 0.7 في الاخير كنجمعهم بجوج عطاتنا 29.4. دونك من الغرض من هذا الشيء هذا الكالكول سون بارونتيز اللي ما فيش المعقوفات والاقواس، هو كنخدم من اليسار الى اليمين باش كيكونوا عندنا العمليات الاربع كنعطي الاسبقيه للضرب والقسمه، وعاوتاني من اليسار الى اليمين جوج بجوج. نشوفوا الحاله الثانيه هنايا كالكول افيك بارونتيز فاش كيعطيونا الاقواس. يعني هنايا اش خصني ندير؟ هنا غنشوفوا شنو كاتبه لك هنا في الجنب قاعده en commençant par les calculs situés à l'intérieur des parenthèses. دونك هنا كنبدا في كنشوف دونك كنقرا السيغي اللي عندي، كنمشي للمعقوفات كنشوف ما داخل المعقوفات الاقواس، كنخدم داك الشيء اللي كاين ليا في الاقواس. لو كان عندك جوج ثلاثه اربعه كتخدم داك الشيء اللي كاين في الاقواس وتطبق القاعده من اليسار الى اليمين. كانوا عاوتاني هنا مخلطين العمليه الارباع الاسبقيه الضرب والقسمه، ودائما نحترم القواعد اللي عندي هنا. دونك هنا عند المعقوفه غنخدم ما بداخل الاقواس هو الاول. اش كاتبه هنا؟ نبدا بحساب العمليات التي داخل الاقواس. دونك هذا الشيء كيبقى كما هو اللي خارج المعقوفه. كان عندنا مثلا شي حاجه هنا كتبقى كما هي، كنمشي عيني على غير فقط داخل المعقوفات. دونك هنا المعقوفه اللي عندي كنمشي نحط يدي على الاقواس. هما الاقواس كاينين غير جوج غادي نحسبهم، عندي عطاتنا 10.3 ستادير طاروا الاقواس. اش بقاو لي غير المعقوفات بقاو لي داخله غير جوج غادي نحسبهم، عطاتني 14 ستادير طاروا المعقوفات. اش تبقى لي 10 زائد 14 هي 24. من بعد هنا عطيتك واحد ليكزارسيس دابليكاسيون، يعني فيه هادشي اللي قلنا كامل والاسبقيه لمنو ولا كانوا الحاله ديال الاقواس والمعقوفات. دونك هنا عندنا 84 ناقص معقوفه كبيره 4 في بين قوسين 2 زائد 6.3 ناقص جوج. دونك هنا عاوتاني كنشوف هنا داخل المعقوفه غنمشي نيشان الاقواس، ما غنمشيش لهادو، غنمشي نيشان الاقواس نحسبهم باش يطيروا ليا ونتمي غدا عاوتاني جوج بجوج. دوك 4 في غتبقى نفسها، غنحسب هاد الجوج عطاتنا 8.3 ناقص جوج في 3.2. دونك هنا ماذا لدي؟ عندي الطرح وعندي الضرب. دونك الاسبقيه لمن مالين الضرب. دونك عندي هنايا الضرب هاد الجوج والضرب هاد الجوج. دونك 4 في 8.3 عطاتنا 33.2 وجوج في 3.2 عطاتنا 6.4. دابا بقاو ليا طرح عددين غادي نجزها هي 26.8. صافي كسرت المعقوفات بقات ليا غير 26.8. من بعد غادي نجز 84 ناقص 26.8 هي 57.2. دابا غادي ندوزو التوزيع. دونك ما كنحاول ما نزربش باش تفهم مزيان اشنو كاين هنايا. دونك للتذكير هنايا شفنا العمليات الاربع وشفنا كيفاش نحسبوا من اليسار الى اليمين الا كان جمع الطرح او الضرب والقسمه. الا كان كل شيء مجموع لك في عمليه واحده كتطبق الضرب والقسمه ومن اليسار الى اليمين وجوج بجوج. الا كانوا الاقواس والمعقوفات كتطبق ما بداخل المعقوفات، كيطيروا الاقواس كيبقى لك المعقوفه كتحسب ما بداخل المعقوفه، كطير المعقوفه كتحسب عاوتاني
عادي من اليسار إلى اليمين. دونك هنا وصلنا للحالة ديال التوزيعية. ثالثا لا ديستريبيوتيفيتي. دونك لا ديستريبيوتيفيتي شنو هي التوزيعية. ما معنى التوزيعية؟ غنشد واحد طريفة الخبز غنعطي لهذا شويه وغنعطي لهذا شويه، يعني وزعت هذيك طريفة الخبز لهذا ولهذا. سي لا ميم شوز. هنايا عندك فيها غايغل 1 و غايغل 2. نركزوا على الغايغل 1. شنو قالوا لنا فيها؟ ا بي كا سون دي نومبر ديسيمون. دونك ا بي كا اعداد عشريه. ما تخلعنيش هذوك الحروف ا بي كا. دونك غتخلعنا نو شي حاجه عاديه فحال 1 2 3. اذا هنا فحال اللي كنهضروا عامه، ومن بعد كندخلوا هذيك ا كتعوضها باعداد 2 3.4. بي تعوضها بعدد، ك تعوضها بعدد. دونك هذيك ا و بي و ك اعداد سوسون دي نومبر ديسيمو. ممكن نعطيهم العدد اللي بغيت. دونك القاعده الاولى ك فوا ا بلس بي اونتر بارونتيز اشنا هي؟ تساوي ماذا؟ تساوي ك فوا ا زائد ك فوا بي. ما معنى؟ يعني هذيك ا ك هي طريفة الخبز، عطيته لاحمد وعطيته لعائشه مثلا. دونك طريفة الخبز عطيته لاحمد وعطيته لعائشه. اشنو درت ليها؟ وزعت. اش درت؟ لا ديستريبيوتيفيتي. دونك ك عطيت شويه لا نفس العدد عطيته لأ، ونفس العدد عطيته لبي. هذا هي وزعت. دونك ك فوا ا بلس، بما ان هنا كاينه زائد غندير زائد، بما ان هنا كاينه ناقص غندير ناقص، وغتبقى نفس القاعده. دونك ك فوا ا بلس ك فوا بي، و ك فوا ا اونتر بارونتيز ا موان بي ايكال ك فوا ا موان ك فوا بي. علاش درنا موان؟ حيت كاينه هنا موان. علاش درنا هنا زائد؟ حيت كاينه هنا زائد. عطيتك مثال كتطبق في هذا. جوج في بين قوسين 1.3 زائد 5 تساوي. دونك 2 فوا entre parenthèses 1,3 plus 5 égale. دونك نطبق القاعده هي ك فوا ا بلس ك فوا بي. هي هذه. من بعد كنجمع كنسبق نعطي الاسبقيه للضرب. دونك 2 في 1.3 2.6 و 2 في 5 هي 10. المجموع ديال هاد الجوج هي 12.6. دونك هذه الطريقه باش كتحسب بها. الطريقه الثانيه هي اللي هي اللي دايره لك هنا، يعني كتحسب ما بين داخل الاقواس وتضرب تضرب في ك اللي هي 12.6. ماذا نلاحظ؟ اننا غتخرج لنا نفس النتيجه، يعني كتب لك اما الطريقه او هاد الطريقه هذه. Règle 2, A, B, K sont des nombres décimaux. Donc, K fois A plus K fois B égale K fois A plus B. Donc, هنا شنو درت؟ هنا عملت جو فاكتوريز. هنا عملت بك. هنا درت جو ديفلوب. هنا وزعت ك. دونك هذا كتسمى ديفلوبي وهذا فاكتوريزي. هنا نشرت وهنا عملت، وغنزيد نوضح في الورقه المواليه. دونك هنا هذه العمليه هذه كتسمى جو فاكتوريز، يعني عملت واحد العامل مشترك اللي هو ك، وهنايا جو ديفلوب ك. دونك ايسي قلنا يعني غا هادي ايكال هادي. دابا خدمنا العكس، هادي ايكال هادي، وهي اللي كاينه هنا، ماشي شي حاجه اللي مستحيله. دونك ك فوا ا موان ك فوا بي ايكال ك فوا عملت كاين عامل مشترك كنخرجها هي فوا ا موان بي. دونك هنا الحاله هذه ك اللي كان مصبح حنا كنهضروا عليها كتسمى لو فاكتور كومان، العامل المشترك. العامل المشترك. دابا هنا قبل ما نعاودوا نشرحوا اكثر غنغوماك درت لك واحد الملاحظه غادي تلاحظها من بعد في التمارين، ان ا فوا بي سونوت، يعني ممكن نكتبها ا بي. غنحيد هاد الضرب هذه 2 فوا ا سونوت 2 ا. يعني ما معنى ذلك؟ يعني فاش كتخلطوا اعداد مع حروف في عمليه الضرب لا داعي لعمليه لوضع الرمز في بلا ما نديرو. يعني راه كتحسب ديك الساعه راها ضرب. فاش كتخلطوا اعداد مع حروف في عمليه الضرب بلا ما ندير هذيك في، راه صافي راه محسوبه انها راه في. دونك ا بي يعني راه كتعني ا فوا بي. 2 ا يعني راه كتعني 2 فوا ا. ك ا بلس بي يعني كتعني ك فوا ا بلس بي. 3 ا موان بي كتعني 3 فوا ا موان بي. اكزامبل دابليكاسيون. دونك هنا تطبيق لهذا الشيء اللي شفنا قبل، وهذا الشيء هذا ديال الغومارك 3 ا بلس 18. هنايا اش غادي نديرو؟ هنا اون فاكتوريز. هنا غادي نعملو غنقلبوا على العامل المشترك. هنا عندك 3 ا وهنا 18، يعني كنطرح السؤال هنايا شنو العدد اللي غضرب في 3 ويعطيك 18،
هو 6. سي بيان. دونك 3 هو العامل المشترك، يعني 3 فوا ا و18 ديفلوبيناها هي 3 في 6. كنسطر على داك العامل المشترك كنخرجو على برا، يعني هو ك. دونك 3 إيسي هي ك، هو العامل المشترك. دونك 3 فوا حيدنا 3 من هنا اش بقات ا، وحيدنا 3 من هنا اش بقات 6. دونك 3 ا بلس 18 هي 3 ا اونتر بارونتيز ا بلس 6. هنا غتلاحظ ما درتش فوا، علاش؟ حيت كما نرجعوا لهاد الغومارك هادي لا داعي لوضع عمليه الضرب، سواء درتيها سواء ما درتيهاش كتعتبر صحيحه. ندوزو الحاله الثانيه. عندك 8 فوا x moins 2 entre parenthèses égale quoi. هنا je fais quoi? Je développe. هي 8 فوا x moins 8 فوا 2، 8 فوا 2. دونك 8 فوا x هي 8x، 8x moins 8 فوا 2 هي 16. Donc ici qu'est-ce que je fais? Je développe. là qu'est-ce que je fais? Je factorise. هنا قلبت على العامل المشترك. هنا درت عندنا العامل المشترك، ولكن qu'est-ce que je fais? Je développe. نشرت. هنا عملت، هنا نشرت. 4 fois entre 9,2 moins 3. Donc ici qu'est-ce que je fais? Je développe. غادي نوزع هاد 4 على هاد الأقواس هادو. دونك 4 فوا 9,2 موان 4 فوا 3. دونك اش كنديرو توجور؟ كنطبقوا القاعده اللي هي ك فوا ا موان بي او بيان ا بلس بي. دونك هنا نعطيو الاسبقيه مالين الضرب. دونك 4 فوا 9,2 هي 36,8 موان 4 فوا 3 هي 12. كان دابا اش غادي ندير؟ عمليه الطرح. دونك هادو هي عطاتنا 24.8. دونك هادشي كامل كيساوي لي 24.8. او عندك الطريقه الاخرى غادي دير 4 في، وغادي تحسب غير هذه بوحدها، وداكشي اللي